اليوم طلعت العزوه ولاد علي السطح، درت لهم خرجه عائلية وطلعوا وتشمشوا وضحكوا وفرحوا. بزاف منكم قلتوا لي فينا هو العزوه ولاد علي، ها هما العشران معنا في فيديو اليوم، ماشي حاجة ناضيه. المهم العشران فقت مشيت هزيت ولاد علي والعزوه. المهم العشران كيف ما كتشوفوا معايا هنايا غادي طالع بهم للسطح باش يتشمشوا ويضحكوا. اقسم بالله العشران الا كنحس بواحد الراحة في هذا الشيء كنرتاح فيه، اقسم بالله ما كرهتش كون كانت عندي شي عربية ولا شي بلاصة فين ندير هادشي، غنكبر من هادشي، غنزيد شي حاجة اكثر، غنديروا الحواله، غنعيشوا شي تجربه واعرة. ولكن المهم حنا غير شوية وخالقين السعادة بهذا الشيء. دابا كيف ما كتشوفوا انا وصلت هنايا للسطح، غنحلوا على العزوه كاملين في les commentaires، قولوا لي تبارك الله واش كبر العزوه ولا باقي صغير، شكون اللي عاقل عليه من اول نهار جبناه لدابا. شوفوا لي تبارك الله العزوه كي ولا ناضي، ما عرفناه واش ذكر ولا نتوى. ها هما ولاد علي، قولوا لي ولاد علي تا هما واش كبروا. شوفوا لي تبارك الله قداش ولاو، شوفوا من النهار الاول جبناهم قداش كانوا ودابا تبارك الله قداش ولاو. غير حطيت لهم الماكلة العزوه جا عندي، هما مولفيني الصراحة ما كيخافوا مني ما والو. ها انتم هما كياكلوا، انا خالق معاهم السعادة. طلعتهم لهم من السطح قلت لهم يلا والله تطلعوا ضربوها باحسن تشميشه وتاكلوا في السطح وتخلقوها، وبداو كيدوروا فرحانين وتبارك الله هما راه كبروا ولاو ناضين. اقسم بالله الصراحة ما كرهتش كون كانت عندنا شي بلاصة كبيرة ولا كون كان السطح ديالنا كون درت فيه شي حاجة، ما يمكنش. العشران صافي، العشران هنا جالس حداهم وهما جايين حدايا كيلعبوا معايا وخالقينها هنايا كيدوروا. شوفوا لي العزوه تبارك الله تا هو راه نوض هذيك الزعيني فاش الطهب ديالو. صافي ولاد علي تا هما خالقينها، جبناهم صغار الصراحة. انا impossible كانوا كيصدقوا ليا هاد الفلالس ديال درهم، واللي طايح لهم على القالب ديالهم، وليت اللي كنجيبهم كيصدقوا تبارك الله ولاو كيكبروا à l'aise. داكشي ناضي. ملي كنت صغير والله ما كيبقاو حيين، الا فاتوا عندي 24 ساعة راه انا هو الملك. صافي عشان كيف ما كتشوفوا معايا هنايا راه مشمشه الوقت وانا فرحان ناشط. شوفوا لي الطبيعة vue رانا حقيقي شي حاجة ناضيه. وهاد الناس تا هما كون ما كرهتش كون كنت ساكن هنا تما ويكون عندي هذيك الارض بحال هكاك غنبلبلها. المهم العشران راه لحت لكم فيديو ديال السمان تا هو راه ولا ما كاين غير البيض، وغادي نوجدوا لهم فقاصه شي حاجة واعرة تا هي، وغادي نخلقوا السعادة. شوفوا تبارك الله والله تا هاد الناس عندهم الارض هادي والطبيعة داك الشيء حقيقي. المهم العشران هنا صافي هزينا ولاد علي حطيناهم في الكرتونه كيدينا لهم داكشي ديالهم، هزينا العزوه تا هو حطيناه. تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد. بسلام عليكم.